السلام عليكم خوتي، لاباس بخير؟ هانيين كلشي مزيان. اليوم بغيت نوريكم هذا المونتاج هذا، ان شاء الله تستافدوا منه. اللي باقي ما تابوناش يتابونا، واللي مابوني دير جيم وخلي تعليق. نبداو على بركة الله. عندنا كونتاكتور، ديجونكتور كات بول وروليت فاز. اليوم غادي نوريكم كيفاش غادي نزيدو روليت فاز مع الكونتاكتور. حنا نديرو المونتاج ديالنا عادي باش نوريكم كيفاش الطريقه السهله كيفاش تركبوا الروليت فاز مع هاد الماتريال هذا، حيت غالب ديال الناس ما تيكونش عندهم روليت فاز و تيبغيو يزيدوا. غنوريكم هذا ومن بعد نوريكم الاخر ديال شنايدر. غنوريكم ديال افيل ومن بعد نوريكم ديال شنايدر ان شاء الله. بدينا الخطوه الاولى ان شاء الله. دابا بدينا حطينا النوتر في بلاصتو. دابا ندوزو لي فاز ديالنا. دابا كيف ما تشوفوا، دابا عطينا النوتر البوبينه ديال الكونتاكتور والتريف ازي، دخلناهم كل فاز دخلنا لبلاصتو في الكونتاكتور. بقاو معايا مازال، غنوريكم مازال شنو غنديرو. دابا جينا هنا خدينا فاز درنا هنا بوطون بوسوار، جبنا فاز من ديجونكتور، جبنا البوطون هنا. حنا درنا في بلاصه الكوميتاتور، ما عنديش الكوميتاتور، درت البوطون بوسوار. حنا دايرينو في بلاصه الكوميتاتور ان شاء الله ديال دو بوزيسيون. جبنا الضو البوطون، من البوطون جبنا ا2 البوبينه ديال الكونتاكتور كيف ما تشوفوا هنايا. الضو جا من هنا، دخل البوطون. خاصنا نديرو ليه كوميتاتور، وهنا دخل ا2. بقاو معايا. دابا كيف ما تشوفوا راه طلقنا الضو. حنا عندنا 220، وريتكم كيفاش تركبوا 380، ولكن مركبنا حنا 220 من الفوق وشانتينا 3 بيكي شانتينا لي فاز غير في الفيزان معاودين. دابا قلنا هذا في بلاصه الكوميتاتور، درنا البوطون. دابا نوريكم عليه تخدم الكونتاكتور. شو ومن هنا عندك الخرجات 3 هما ديال البومبا ولا ديال الموتور ديال شي حاجه. حنا بغينا نشوفو شي طريقه سهله اللي نخدمو به روليت فاز. ندخلوه مع هاد السيستم هذا مونتاج عادي فيه مارش داك بالكمبيوتر مارش اري. دابا نزيدو هاد روليت فاز. بقاو معايا تنوريكم ان شاء الله كيفاش نديرو لهادشي. هذا هو السوركل ديال روليت فاز. فيه هنا السبعة اللي غادي نخدمو بهم، السبعة والستة والخمسة، وعندنا الواحد والثلاثة، وحتى العشرة تاهي غنخدمو بها. العشرة غنديرو فيها النوتر. عندنا ثلاثة الفيزان هما السبعة والستة والخمسة، وعندنا ديال الكوموند ديال حساب الا كان التريفازي مقادين في الطابلو داخلين اليم هذاك، خاصهم تكون عاطيه في الواحد مع الثلاثة. الا كان مونك فاز خاصو يعطي يكون ديجا ديز هنا الفاز، ويدوز ملي تيكون ما كاينش سميتو مونك فاز تيدوز الربعة. باش تبقاو معايا نوريكم كيفاش يتبرونش هذا ان شاء الله. دابا غادي نوريكم كيفاش غنبروشيو هادشي.
غادا ناخدو هذا اللي كاين في هاد الفاز هذا ديال اللي جبنا الفاز البوطون، غنحيدوه نركبوه في 3. وهداك الخيط اللي كان جاي من اللي كان جاي من الديجانكتور، غندخلوه دابا ندخلوه نرجعو واحد اخر، ندخلوه في الديجانكتور، من الديجانكتور غنرجعو عاوتاني لهاد لابروش، غندخلوه في الواحد. على الطريقة هادي نجيبو الضو ندخلوه في الواحد، و 3 نديوها البوطون، ومن البوطون هادو غادي يبقى السيستيم هو. حنا وريناكم كيفاش تبرونشيو، هادشي ساهل وتسهل عليكم الخدمة كيفاش تركبوا هادشي ان شاء الله. دابا شنو بقى لينا؟ نعطيو 380 لابروش، 3 الفيزان ونوتر. هادشي اللي بقى خاصنا. دابا النوتر غنجيبو مع النوتر غنركبو في 10. ركبناه في 10. ردوا البال الشيمة ديال كل روليت فاز وكيفاش كيكون. فحال ديال شنايدر ما تيدخلش ليها النوتر كاع. كاينه في افيل، هادي شتا في افيل، وكاينين شي روليات اخرين اللي تيدخلهم تما النوتر على حسب لا مارك. بقى لينا دابا نركبو في 7 الفاز الاول. الفاز الثاني نركبوه في 6. الفاز الثالث نركبوه في 5. الفاز الاول نركبو مع الفاز عند 5، نركبو مع الفاز هذا. الفاز الثالث هذا 5، 6 نركبو في الفاز الثاني. الفاز الاول
هو هذا السبعة نركبوه معانا. هما كيف ما تتشوفوا هكا البرونشمون ديال الروليد فاز ما كاين مسهل منها، غير تتلقاو هاد الخيط اللي يجي الكوميتاتور تتلقاو ليه تتركبوه في 3، تجيبوا الفاز تركبوه في الواحد، والنوتر تركبوه في 10، وتجيبوا تجيبوا 3 الفيزان كاملين تتركبوهم في ال5 و6 و7. ولا ما شعلت ليكمش الروليد فاز قلبوا لي فاز، لي فاز اديك اليوم غادي يخدم ليكم ان شاء الله. و نتمنى من الله يعجبكم الفيديو. اللي ما فهم شي حاجه خلي لي التعليق ديالو، واللي ما اللي لا ما كنتيش مازال باقا ما تابونيتيش تابونا باش ديما يوصلك الجديد، وخلي التعليق وديروا جيم. يلا السلام عليكم، الله يعاونكم.